السلام عليكم. إذا كنتوا عم تدوروا على وصفة خبز طرية تتاكل مع كل شي، لذيذة هشة خفيفة، تابعوا معي هذا الفيديو لأنه هيدي الوصفة لإلكم، وخاصة بالظروف اللي نحن عم بتمر هلأ حاليا. خصصنا هيدي الوصفة اللي بده يعمل خبز بالبيت دايما عشان ما يطلع كتير ويرجع. خلينا نعمل هيدي الوصفة لذيذة جدا، تابعوها معي وكتير مفيدة وبتتناولوها مع كل شي بدكم إياه. إذا بوعاء عميق عندي حليب سائل فاتر أو دافئ، بدي أضيف فوقه الزيت النباتي ومن بعدها اللبن الرائب أو الزبادي، وبدي أرجع أضيف السكر والخميرة الجافة الفورية، ومن بعدها بدي أحركهم بشكل جيد. طبعا هيدي الخميرة بتشتغل بشكل سريع، ما بحاجة نريحها، بس عم نحركهم ليذوبوا مع بعض مش أكتر. هلا من بعدها عندي طحين متعدد الاستعمالات بدي ضيفه، وبدي ارجع ضيف فوقه الملح. الملح دايما منفصل عن الخميرة مشان يختمر عندي الخبز وتتفاعل الخميرة. اذا منحرك هيدي المكونات بداية بملعقة لنجهزها لتنعجن عندي، واذا عندي عجانة مباشرة من دون ما احركها بالملعقة بعجنها. طبعا بنحط هيدا الخليط على الطاولة ومنباشر بعجنه بشكل جيد من 4 إلى 5 دقائق. العجينة رح تكون عندي طرية خفيفة هشة لذيذة. إذا عجينتنا صارت جاهزة، بدورها بهيدا الشكل، ومن بعدها بدي ارجع حط بوعاء زيت نباتي وحط هيدي العجينة، وبرجع من الأعلى بحط شوية زيت، ومن بعدها بدي غطيها بشكل جيد واتركها ترتاح لمدة ساعة بحرارة الغرفة. من بعد ساعة رح تصير عندي بهيدا الشكل، ظهر منها الهواء وبرجع بشيلها وبحطها بجهزها للتقطيع. شوية طحين على الطاولة، بفرد هيدي العجينة بعملها بهيدا الشكل. طبعا هيدي العجينة رح تعمل لي 4 قطع حسب الحجم اللي بدي اياه، يا بتعمل اكتر او اقل. رح نقطع هيدي العجينة تقريبا بشكل متساوي، وبدنا نباشر برقة. طبعا بنشيل الطحين عن الطاولة لا تبرم عند العجينة وما تزحت. هلأ بدورها شوية وبجهزها لرقة. بالنسبة لحجم أو سماكة الخبزة أو العجينة، سماكة العجينة مشاهدينا الأعزاء هيدا شي بيرجع لكم، ولكن لا تاخدوا هيدي النتيجة اللي شفتوها بالفيديو. أنا بفضل تعملوا هيدي السماكة بهيدا الشكل. هلأ بنغطيهم من بعد ما يجهزوا، بنتركهم يرتاحوا لمدة 15 دقيقة. بعد 15 دقيقة مقلايتي حامية، أي مقلاية عندي إياها، بحط هيدا الخبز تقريبا دقيقتين على كل جهة. طبعا هيدا الخبز منه بيتا بريد، منه خبز لا يرتفخ عندي، إنما هيك هيدا الخبز ونتيجته رائعة. بس يجهز عندي بحطه فوق بعضه. طبعا برجع بدهنه بالزبدة حسب الرغبة الكمية بالنسبة للزبدة، وخبزنا بيكون عندي شهي وجاهز للتقديم، يتناول مع كل الأطعمة. شوفوا عندي هذا الخبز الرائع من الداخل، شهي جدا، ريحته جميلة جدا ورائعة. بسم الله. خبز ولا أطرى من هيك. نكهته كتير رائعة، وعن جد بيتناول مع كل شي، مع الطبيخ، مع المقالي، مع الأجبان الألبان، مع كل شي. رهيب. مثل ما قلنا انه هيدا الخبز منه بيتا بريد، يعني منه هيدا الخبز اللي بيرتفخ هيك، هيدا خبز مختلف. اذا بدكم خبز البيتا او الخبز اللي بيرفخ شوي بالفرن او بالمقلاي، رح تلاقوه اسفل الفيديو موجود اللينك تبعه او الرابط تبعه، وبتعملوه. مشاهدين الاعزاء، خبز مميز طري، نكهة رائعة جدا. اعملوه بالبيت وتابعونا دايما، وما تنسوا تشتركوا بالقناة. والى اللقاء، الى حلقة مقبلة من مطبخ شيف احمد.